عطوش ضميت بدور من آل عدنان بشتي بقبرة وارتفع لك بالملاشة يا طوس ضميتي المفاخر والفضايل وبحفرتك علميل أواخر والأوايل صرتي لصبط المصطفى تالي المنازل بيج اختفي وظلام هوانا ورجلك قالت بابن موسى الفخار كل جمعته وغصبين علي ابن الرجيل ايش قطع مهجته لكن بلا تغشي الجسم ما تركته عتبوا على اللي بأرضها ظلوا بلجفة والله شرف ولا اجتمعت علي خيل وأعنى ولا سيف عند نسال ولا شرعة أسنى ولا هضمت ولا منعت الماء حسين برض الغاضر ينذبح عطشان